نصلي على النبي ونبدأ بسم الله. فيلمنا بيبدأ بداني وهي قاعدة في بيتها، وكانت بتصلح حاجات في شقتها، وكانت سايبة الكاميرا بتاعتها في الدور اللي تحت. وفجأة الكاميرا صورت لوحدها، بس داني ما خدتش بالها، وبتطلع لعربيتها بتاخد منها حاجة، وبعدها بتدخل البيت تاني. وبعد شوية بتتصل على جوزها تيد، وده يا عزيزي دكتور أمراض نفسية، فبيستغرب لما بيلاقيها بتتصل، وده لأن المكان اللي هم عايشين فيه مفهوش شبكة أساسا. المهم بيفضلوا يحبوا في بعض شوية، وبتقفل معاه عشان شغله. وبالليل بتطلع العربية تاخد منها حاجة، وبتحس بحركة وراها، ولما بصت ما بتلاقيش حد، وبتطمن وبترجع تدخل بيتها وبتقفل وراها. لكن بعد شوية بتحس بحركة بره البيت، فبتخاف وبتفتح جزء صغير من الباب، وبتتخض لما بتلاقي واحد واقف وكان شكله خايف، وبيقول لها تفتح الباب بسرعة عشان في حد شافه دخل البيت. داني ما كانتش مصدقاه، وبتقول له مفيش حد غيري في البيت، وجوزي هيوصل في أي وقت. قال لها دكتور تيد مش هيجي دلوقتي، هو شغال في المستشفى بتاعته. استغربت وحست إن هو مريض من المرضى بتوع تيد، وبيقول لها إنها لما خرجت للعربية كانت سايبة الباب مفتوح، وهو شاف شخص داخل البيت. افتحي بسرعة انت في خطر وأنا عايز أنقذك. قالت له أبوس إيدك صباع صباع، امشي، أنا ركبي بتخبط على البيت اللي جنبي، أنا متأكدة إن مفيش حد دخل البيت، ولو ما مشيتش هبلغ عنك الشرطة. قال لها حلو، بلغي دلوقتي وخليهم يجوا بسرعة. فبتخاف أكتر وبتقول له إن مفيش شبكة، وبتسأله أنت معاك تليفون؟ قال لها لا، افتحي لي أدور في البيت أنا، ولو مفيش حد جوه أوعدك إن أمشي على طول. وبتفكر لثواني وبتقرب على الباب عشان تفتحه. وبعد فترة بنشوف في المستشفى بتاع تيد واحد قاعد بيرسم، وفجأة بيسمع أصوات كتير، ولما خرج يشوف الحكاية بيلاقي شخص خطير معاه في نفس المستشفى وكان بياكل في صاحبه، فبيخاف وبيدخل يقفل الباب عليه بسرعة. وبعد ما الدنيا هديت بيطلع يشوف اللي حصل، وبيتفاجئ بأولين ميت، يعني موتة صعبة قوي. واللي مات ده بقى يا عزيزي يبقى نفس الراجل اللي راح بيت داني. وبعد سنة بيدخل تد المتحف تحف صغير، وبيشوف واحدة عامية قاعدة على الكرسي، ولما حسيت بيه قالت له اتفرج من غير ما تلمس حاجة، وخد بالك لو ناوي تتنيل وتسرق كل الحاجات اللي هنا ملعونة، يعني مش هتعيش يوم واحد حلو في حياتك. ياما ناس دخلوا وسرقوا وبعد 5 دقايق رجعوا لي اللي سرقوه تاني. فبيقول لها ده انت امك ده عيالك بقى على كده. فبتفرح اول ما بتسمع صوته وبتعرف انه تيد، ودي يا عزيزي اسمها دارسي، وبتكون توأم داني مرات تيد. وبنعرف من كلامهم ان داني ماتت في اليوم اللي راح لها فيه أولين، وعدى على وفاتها سنة إلا أسبوعين. ولما سألها بتعملي إيه بالجرس اللي في إيدك ده، قالت له ده من الحاجات القيمة اللي جات المتحف، ده جرس ملبوس أو ممسوس مش هتفرق، في جواه جامايكا بس من اللي بيزعلوا قوي، عارفهم؟ يعني الاتنين اللي جربوا يلعبوا معاه وداسوا على الجرس ودعوا مع الناس اللي ودعت. تد قال لها إنه ما بيؤمنش بالتخاريف دي، فبتقول له إيه رأيك لو تعشينا سوا عشان نحيي ذكرى موت داني؟ قال لها مفيش مشكلة، ممكن الأسبوع اللي جاي. وبيعرفها انه اتعرف على واحدة اسمها يانا، وانها قاعدة معاه في البيت، وانها كانت دايما معاه طول الوقت وبتواسيه بعد موت الداني يعني. فبتتضايق دارسي وبتقوله انها لما تيجي هتبقى تتعرف عليها. وقبل ما بيمشي بيقول لها ان الراجل اللي كان مع أولين وقت موته مات، وانهم لما دوروا في حاجاته الشخصية لقوا حاجة تخص أولين، وبيقول لها انه جابها لها زي ما هي كانت عايزة، وبتاخدها منه وهي متضايقة. وبيفضل تدي يلوم في نفسه، وبيقول لها انه ما كانش لازم يسمح له بالخروج، ما كنتش اعرف انه شخص خطير للدرجه دي. قالت له الذنب مش ذنبك. فبيسالها انت عايزه حاجه تخصه ليه؟ قالت له انها عايزه تعرف ايه اللي كان بيدور في دماغه وقت ما قتل اختي، يعني كان خايف ولا ندمان ولا ايه دنيته يعني. وطبعا تد ما بيشغلش دماغه بالكلام اللي بتقوله، وما كانش مقتنع اساسا بإنها فعلا ممكن تعرف اللي حصل بمجرد ما تلمس حاجة شخصية من حاجات الشخص اللي عايزة تعرف عنه كل حاجة. وبتروح دارسي على بيتها، وكانت بتفتكر آخر رسالة صوتية أختها بعتتها لها، ووقتها قالت لها إنها كانت سايبة الكاميرا تصور كل فترة مع نفسها زي ما دارسي اقترحت عليها، وبتقول لها إن البيت قديم فعلا بس ما فيهوش أي أشباح. وبتعرفها إن تد أغلب الأسبوع شغال وبيتأخر بره وما عندوش أجازة غير بكرة، وبتطلب منها إنها تروح تتعشى معاهم، وبتقول لها خليكي فاكرة إننا مرتبطين. وبتقعد دارسي وبتفتح المنديل اللي تد اداهولها، وبتطلع منه عين أولين، وبتحط ايديها عشان تعرف اللي حصل وقتها، وبتنهار من اللي بتشوفه، وبتقوم وبترجع المتحف بتاعها، وبتقرب لصندوق مقفول وبتفضل قاعدة قدامه. تاني يوم الصبح بنشوف تد لما صحي من النوم، وبينزل يصبح على يانا حبيبته، وبيلاقيها ماسكة في ايديها كاميرا، وبتقول له انها لقيتها في المخزن وانها بتاعت داني، وبتوري له صورة فيها شبح. قال لها اكيد لا، دي كاميرات داني واكيد ده مش شبح.
فبتقول له ان الصورة دي مش داني اللي مصوراها، وبتعرفه انها هي اللي صورتها من يومين، وكمان بتقول له انها ما بتعرفش تنام في البيت ده بسبب انها بتشوف روح داني، وبتحكي له انها ما نامتش من امبارح لانها وهي طالعه الاوضه شافت داني قدامها، اتخانق معاها وقال لها البيت مش مسكون بروح مراتي. قالت له انها ما بتعرفش تنام هنا طول ما هو مش في البيت، وبتقول له انها هتنزل بيتها في المدينه لحد ما ياخد اجازه، وبتقول له ان دارسي بعتت حاجه الصبح، وبتوري له الصندوق، وبتعرفه كمان انها واقفه بره البيت، فبيستغرب وبيفتح الباب وبيقول لها تدخل. ولما دخلت بيعرفها على يانا وبتشكرها دارسي، فبتقول لها يانا بتشكريني على ايه؟ قالت لها مش انت اللي بعتيلي عشان اجي؟ استغربت وقالت لها لا، فبتقول لها يبقى اكيد تد برضه قال لها لا. قالت له انت قلت لي اجي اتعشى معاكم عشان نحيي ذكرى داني. قال لها ايوه بس احنا قلنا بعد اسبوع، انا دلوقتي عندي شغل ومش هعرف اقعد معاكي حتى يانا نازله المدينه. قالت له بس انا خلاص جيت المشوار ده كله، مفيش مشكله روح انتوا وانا هقعد مع ذكريات اختي. وبتلاحظ انه فرش البيت من عفش واجهزه وكل حاجه، وبتقرب على الصندوق وبتفتحه، وبيشوف تد ان جواه راجل مصنوع من خشب وكان شكله مرعب، وبتقول له دارسي ان ده يخص امهم وان في ساحره اديتهولها زمان، وبتطلب منه انه يحتفظ بيه. وبعدها بتقول له انها عايزه تدخل الحمام، وبيوصلها الحمام وبيقول لها انا اسف ان همشي واسيبك لوحدك في البيت. قالت له يا سيدي ما تقلقش عليا انا هبقى كويسه. وبتنزل يانا وهي قلبه وشها، وبتقول له ازاي تسمح لها تقعد في البيت؟ قال لها يا ست انت ماشيه يعني مش هتقعدي معاها؟ اديكي شفتي عماله اقول لها ماشيين احنا الاتنين وهي مصممه. فبتقول له طب والصندوق ده هيفضل هنا كده؟ قال لها مجرد ما تمشي هنتخلص منه في اي داهيه. وبيمشي هو وبيقول لها لم حاجاتك وامشي انت كمان. فبتخاف يانا من اللي جوه الصندوق وبتروح تقفله، وبتتفاجئ بدارسي وراها وبتقول لها ان ده هديه حلوه لاي اتنين متجوزين. يانا قالت لها بس احنا مش متجوزين، يعني تقدري تاخديه معاكي وانت ماشيه. وبتطلع تلم هدومها وبتقول لها انها هتمشي وان تد هيرجع الصبح. دارسي قالت لها قبل ما تمشي اعملي لي اكل عشان جعانه. قالت لها التلاجة وراكي. ولسه بتبص بتلاقي الراجل الخشب طلع من الصندوق، وبتسألها ليه طلعتيه؟ دارسي قالت لها انا ما طلعتش حد. قالت لها ماشي التلاجة وراكي وتعاملي انت بقى. ولما جت تاخد مفتاحها ما بتلاقيهوش، فبتطلع تدور عليه في عربيتها وبرضه ما بتلاقيهوش ولا بتلاقيه في اي مكان. وبتقول لها دارسي يبقى اكيد هتقعدي معايا صح؟ وفعلا يا عزيزي بتضطر يانا تقعد معاها، وبتعمل لها اكل وبتروح تقعد معاها، وبتسألها اتعرفتي على تد ازاي؟ قالت لها انها مندوبة مبيعات لشركة ادوية، وكانت بتشوف تد كتير لما بتروح المستشفى، وانهم قربوا من بعض من فترة. قالت لها يعني ما كنتيش على علاقة بيه لما كانت اختي عايشة؟ قالت لها لا طبعا. فبتقول لها طيب انت تعرفي اني بعرف اقرا الاشياء، يعني مثلا انا عرفت ان في واحدة صاحبتي جوزها خانها بعدد شعر راسها. يانا قالت لها وبتعرفي ازاي؟ قالت لها انها عرافة، وبمجرد ما بتمسك حاجة تخص الشخص اللي عايزة تجيب قراره بتعرف عنه كل حاجة. وبتقول لها زي مثلا ما انت بتخافي تقعدي هنا لما تدي ما يكونش موجود معاكي. استغربت يانا وقالت لها هو الموضوع صعب عليا، يعني كل ما اتخيل ان في مريض من مرضى تد جالي قدام البيت وانا لوحدي بترعب. قالت لها طب انت لو مكان داني كنت هتفتحي له الباب؟ قالت لها لا طبعا انا مش غبية عشان اعمل كده. فبتتضايق وبتقول لها ولا اختي كانت غبية على فكرة، وبتقول لها ان ولين مش هو اللي قتل داني، وبتعرفها انها عرفت الحقيقة كلها. وبنعرف يا عزيزي ان داني وقتها خافت تفتح له الباب، وقال لها انه هيروح يبلغ الشرطة وهي لو حست بحاجة تهرب بسرعة. ودخلت داني وهي مرعوبة، وبتمسك شاكوش عشان لو في حد فعلا، وبعدها بتاخد الكاميرا وبتقعد في الخيمة لوحدها، وده لان البيت ما كانش لسه اتفرش وكان جديد. وبتقعد تتفرج على الصور اللي الكاميرا لقطتها، وبتتصدم لما فعلا بتشوف واحد مقنع في البيت، وبتخاف وبتترعب اكتر واكتر. ولما بتفتح الخيمة هوبا بنتخض كلنا، وبتفضل تاني تصرخ، بس هو ما بيسميش عليها وبيموتها بطريقة صعبة جدا. يانا قالت لها بس تد قال لي غير كده، قال لي ان ولين هو اللي قتلها، وان ولين اصلا مريض نفسي وقتل امه قبل كده. قالت لها ان ولين عمل كده فعلا عشان هي كانت بتعامله بطريقة وحشة، وكانت السبب في انه يفقد بصره في عين من عيونه. ووقتها ولين ما استحملش لما كانت عايزة تضربه وتخليه يفقد عينه التانية. قالت لها طيب لو مش هو اللي قتلها يبقى مين اللي عمل كده؟ قالت لها الممرض اللي شغال مع تد هو اللي قتل اختي. وبتحكي لها ان ولين لما مشي من قدام بيت اختها الممرض قابله ورجعه المستشفى. يانا قالت لها وانت عرفت كل ده ازاي؟ فبتطلع لها عين ولين. في نفس الوقت كان الممرض قاعد مع تد بيلعبوا سوا، وبيقول له انت ما قلتليش ليه ان داني مراتك عندها اخت توأم؟ انا رحت المتحف وكنت عايز اتفرج واتفاجئت لما شفتها قدامي، بس تد بيجيله مكالمة من يانا والممرض بيسيبه وبيطلع بره. وبتقول له يانا انها لسه في البيت وان دارسي خبت مفاتيح عربيتها،
وبتقول له إنها خايفة منها جدا، وإنها كمان طلعت لها عين، وقالت لها إن الممرض اللي شغال معاك هو اللي قتل داني. قال لها إن دارسي مريضة ومهووسة بالعفاريت والحاجات دي، سيبك منها وحاول تدور على المفتاح واتكل على الله. قالت له إنها قلبت الدنيا عليه وما لقيتوش، وبتعرفه إن دارسي راحت في النوم وهي قاعدة. قال لها طيب يا ست اطلعي الأوضة واقفلي على نفسك وأنا هحاول أجيلك. ولما بتقفل معاه بتتصدم لما بتلاقي الراجل الخشبي رافع لها راسه ومركز معاها، والتليفون بيقع منها على الأرض. ولما بتبص عليه تاني بتلاقيه مش باصص ناحيتها، وبتقول إن أكيد بيتهيأ لها، وبتنزل وبتاخد التليفون من جنبه وبتقرب عليه، وكانت عايزة تعرف إيه اللي جواه بس بتخاف تحط إيديها جوه. وبتشوف في الراس زي تعويذة كده وحواليها 5 فتحات، وبتجيب مقص وبتطلع الحاجات اللي جوه الفتحات، وبتلاقي صور لداني ودارسي وأنبول فيه شوية دم. وفجأة بتلاقي دارسي واقفة وبتزعق فيها وبتقول لها ترجع كل حاجة مكانها، وفعلا بتعمل كده وبتاخد بعضها وانظرن على أوضتها. وبتفضل دارسي قاعدة قدام الراجل الخشبي، وبعد شوية بتنزل يانا عشان تدخل الحمام، وبتلاقي دارسي نايمة على السفرة. ولما بتدخل جوه بتلاقي النور اتقفل عليها، فبتخاف وبتفتح الباب بسرعة، بس كانت دارسي لسه نايمة في مكانها. فبتطلع على أوضتها وبتحلف إنها هتنام مزنوقة أحسن لها، وبتمسك كاميرا داني وبتتفرج على باقي الصور، وبتشوف فيديو لداني وتيد وهما في الخيمة، وبتقفل النور عشان تكمل الفيديو. وفجأة بيظهر لها جامايكا بتاع داني، وبترمي الكاميرا وبتترعب، وبتلاقيها واقفة في ركن الحيطة وبتقول لها هربي. وبتاخد يانا بعضها وانظرن على تحت، وبتحاول إنها تصحي دارسي بس مفيش منه. وبتسمع صوت خطوات حد نازل على السلم، وفجأة الصندوق بيتقفل، وبتروح للصندوق وهي هتعملها على نفسها، بس بتلاقي مفاتيحها جوه الصندوق، فبتاخدها وزي ما هي بالبيجامة وبتطلع على بره، وبتشوف شبح داني وهو باصص عليها، وبتركب عربيتها وبتجري بسرعة بيها. وبعد شوية تدي بيرجع على البيت، وبيلاقي النور قطع في المكان كله، وباب البيت كان مفتوح، وبينور كشافه وبيدخل جوه، وبيلاقي الراجل الخشبي قاعد على السفرة لوحده. ولما جه يطلع فوق بيلاقي دارسي قاعدة بتعيط على الأرض، وكان قدامها خاتم الجواز بتاع تيد وداني. ولما سألها مالك ويانا فين، قالت له داني خافت على يانا وخوفتها عشان تمشي، وبتقول له إنها عرفت كل حاجة. كنت ممكن تقول لداني في وشها أنا بحب واحدة تانية وإنك مش قادر تكمل معاها. قال لها أنا مش فاهم حاجة، إيه اللي أنت بتقوليه ده؟ وبعدين يانا قالت لي كلام غريب ما فهمتش منه حاجة، بتقول إنك قلت لها إن الممرض اللي عندي هو اللي قتل داني، وده كلام مش صح، أنت عارفة كويس إن أولين هو اللي قتل داني. قالت له ما حصلش، هو جه هنا عشان ينقذها، والممرض لما عرف اللي حصل سحبه من سريره وقتله. استغرب وقال لها أنت تعبانة وعايزة ترتاحي، ما تيجي معايا المستشفى عشان نطمن عليكي. قالت له لا أنا مش هروح معاك في أي مكان، ابعت لي الممرض هنا عشان في طار بيني وبينه. وبتقوم وبتقول له أنت طلعت أوطى من رصيف الشارع، فيها إيه لو كنت صرحت داني إنك بطلت تحبها؟ وقتها كانت هتزعل وهتيجي تترمي في حضني وأنا كنت هداويها، بدل ما كنت تبعت لها الممرض بتاعك عشان يقتلها. اتصدم تد وفضل ساكت. وهنا بقى يا عزيزي كانت المفاجأة، بيفتكر اليوم اللي كان بيتفق فيه مع الممرض عشان يقتل داني، ووقتها يا عزيزي كان قابل يانا وحبها، وما كانش عايز ينفصل عن داني عشان كانوا لسه شارين البيت سوا، يعني ما كانش عايز يخسر الفلوس اللي دفعها في البيت. وبيعرفوا باليوم اللي داني هتبقى فيه لوحدها، ووقتها أولين كان سامع كل كلامهم، وكان صادف إن اليوم ده اليوم اللي أولين هيخرج فيه أخيرا من المستشفى. تدى قال لها أنت شكلك كبرت وخرفتي، مش أنت عارفة الظابط اللي حقق في موت داني؟ قالت له أيوة ده صديقي جدا. قال لها خلاص كلميه وخلينا نشوف رأيه، هو هيقنعك إن أولين قتل داني. اتعصبت وقالت له اتصل بممرض وخليه يجي هنا. قال لها أنا مش معايا رقمه، أنا هسيبلك التليفون في مكان الشبكة هنا وهرجع المستشفى، وهخلي الظابط يتصل على تليفوني، بس لما التليفون يرن أرجوك يرد عليه. وبيسيبها لوحدها وبيمشي، وفعلا بيرجع على المستشفى وبيتصل بيها هو من التليفون اللي عنده. والمفاجأة بقى التانية يا عزيزي إنه كان فاتح لها الجزء اللي داني كانت بتصلحه أول الفيلم. وبتقوم دارسي وبتجري عيني عشان ترد، وهوبا بتقع تحت وما بتقدرش تتحرك. ولما تدي بيلاقيها ما بتردش عليه بيقول للممرض يروح يشوفها، وبيعرفه باللي عملوا فيها عشان يعني كانت هتوديهم في داهية. وبيروح الممرض البيت وبيلاقيها واقعة على الأرض، وبيشوف الراجل الخشبي رافع راسه فوق. ودارسي كانت لسه عايشة، وبتقول إنها هي وأختها مرتبطين، وبتعمل حركة كده بإيديها، يعني مش فاهم الصراحة بتعمل إيه. المهم إنها بتقدر تخلي الراجل الخشبي يتحرك، وبيقوم وبيطلع ورا الممرض، ولما بيشوفه بيترعب وبيحاول يجري منه بسرعة، بس لما ما بيلاقيش أي مخرج بينط من فوق وبينزل له الراجل وبيمسكه.
وبتشوف دارسي أختها وهي بتبص عليها وبتبتسم. وبعد كام يوم بنشوف الممرض في مستشفى تيد وكان لسه عايش، وبيقول له انت رابطني كده ليه؟ قال له عشان الممرضة قالت له ان دماغك ساحت منك وبقيت تقول كلام تخاريف. هو في راجل خشبي برضه في الدنيا في روح وبيتحرك وبيضربك كمان؟ قال له هو ده اللي حصل، الراجل الخشبي اللي عمل فيا كده. تيد قال له لو كان في الروح كان اتحرك وقت ما حرقته وخلصت منه. وبيقول له انا سمعت انك عايز تشوف الراهب. قال له ايوه فعلا انا عايز اعترف بكل الغلط اللي عملته، وما تخافش مش هجيب سيرتك خالص. تيد قال له انا قلت برضه انها ساحت منك وعشان كده قررت احجزك في المستشفى. وبيطلع وبيسيبه لوحده، وبيدخل عليه الشخص المريض اللي بياكل صحابه، وده اللي قتل أولين برضه. فهنسيبه بقى يتعشى براحته ونروح لتيد. بيحاول انه يرجع ليانا من تاني، بس هي بترفض وبتقول له انت لمست من المرضى بتوعك، انت اصلا مريض اكتر منهم. وبتقول له انها مش عايزه لا تشوفه ولا تسمع صوته تاني. ولما بيرجع بيته بيشوف صندوق مستنيه قدام الباب، وبيستغرب لما بيلاقي من متحف دارسي. ولما بيفتحه بيلاقي الجرس الملبوس، فبيحطه قدامه وهو بيقول لنفسه ان دي كلها تخاريف. وبيقعد وبيدوس على الجرس، وبيفضل يضحك لانه ما ماتش ولا في اي حاجه حصلت. وبيدوس عليه مره تاني، وما بياخدش باله بقى يا عزيزي من جامايكا اللي جنبه. وكده نقدر نقول ان تيد باي باي كامبوري. وبيخلص الفيلم على كده. لايك بقى يا عزيزي وما تنساش تقول لي رايك في كومنت، واشوفكوا الفيلم الجاي.